Je vous en prie Lala Amira avec plaisir. C'est un devoir ماشي يلا يا ودي مرحبا. سلام زين s'il vous plaît ورينا لي bracelets quartier والثمن. لالا نوال وعليكم السلام. Pour les bracelets quartier واش بغيتي ديال 3 كلهم دي فيس ولا لي فيس حجيره؟ نورمالمون دايرين لي 3 شي 16000 درهم غلاض. لي bracelets يكونوا غلاض. الوغ هنا طول لونسامبل داير الثمن ديالو 7500. دونك بقاو معايا البنات. لا هذا ماشي 7500. ياسين شحال الثمن ديال هذا؟ في 17 الوغ دونك هذا البنات داير الثمن ديالو 6000 درهم. دونك هذا 6000 درهم 6000 درهم لونسامبل كامل. ها هو كيفاش كيجي. دونك اي حاجه عجباتكم يسيفي انكم غير تسكرينيوها تدوزوا عندي سوغ بريفي ان شاء الله. عندي لكم كذلك هاد لونسومبل غافينيتي الغزال تيجيو فيه لي بوكل نازلين، لا غورميت دو فوا، لا باغ اي لا شين بوندونتيف. شوفوا كيفاش كيجي رائع في البيسه هانتوما غزال. وداير الثمن ديال هذا 12700 درهم، 1,054,000 ريال، ابوبخي 1270 اورو. فوالا يسوفي انكم تسكرينيو اي موديل عجبكم البنات يدوزوا عندي سور بريفي. الا بغيتو تعرفوا بلوس دانفورماسيون عليه دوزوا عندنا سور بريفي. هذا صراحه تيجي غزال. شوفوا لي بوكل كيفاش كيجيو هابطين. لا باغ حتى هي اي لا غورميت. الوغ نوريكم لا باغ مع لا غورميت كوم سا تشوفوها دو بري ولا لكم باش تشوفوها كيفاش كتجي. هانتوما فرانشمون غزال. فوالا ها هي لا باغ البنات كيفاش دايره. لا غورميت كتجي غزاله، لاشين ديالها رقيقه ولكن صحيحه. لالا هاجر دونك حنا اوني سور ستات. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوناش سي بيجوتري اميره اوني سور ستات يتنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت في المغرب كامل. دونك فوالا بور لا باغ هاي كيفاش دايره اي لا غورميت ديالها. خلاص فيه لي بوكل ولا شين غزالين حتى هما. دونك طول لونسومبل كيف قلت لكم داير 1,054,000 ريال، 12700 درهم. هانتوما غزال تبارك الله. الله يبارك فيك لاله لطيفه اللي يخطيك. دونك سكرينيو البنات اي موديل عجبكم يدوزوا عندنا سور بريفي. عندي لو ترويزيام انصامبل هو هذا لونسامبل غزال ديال الفان كليف. هانتوما دونك هذا البنات لونسامبل ديال الفان كليف كيجي في الخضيضر. غنوريكم حتى هو لو كولي ديالو كيفاش كيجي. لو كولي ديالو غزال صراحه بحال لي ساميني سوطوار. هانتوما كيفاش كيجي في اللبسه. فوالا نحاول نوريكم كيفاش كيجي. في جوج لي فان كليف نازلين تيجي غزال في البيسه صراحه. فوالا هذا لو كولي ديالو اي فيه لا باغ ولا غورميت. هما نوريهم لكم كيفاش تيجيو في البيسه. غزاله وتعاون ديك غزال. الله يحفظك لالا اماله لا يخطيك. شكرا لك بزاف مرحبا. دونك لا باغ ها هي كيفاش دايره مع لا غورميت ديالها. صراحه كيجي ان انصامبل خفيف ديال دائما. الوغ بقاو معايا نشوف لكم الثمن ديالو دابا تو سويت. رجاء شوف لي هذا الثمن. انا نشوف لكم دابا الثمن ديال لونسومبل بان كلي في الخضيضر. زوين ما شاء الله. شحال هذا الخضر. اختي حفصه مرحبا. انا دابا نوريه لك. دابا نوريه لك تو سويت. يبقاي معايا. الوغ انا نشوف لكم هانتوما البنات. خلاص هاد لو ستيل فان كليف كيعجبكم بزاف صراحه. كيبقى ديما طوندونس ما كيديموداش. اون بليس في لو فيغ راه سي اون كولور رويال كتجي زوينه. هانتوما اي فوالا مع لي بوكل ديالو. هانتوما كيفاش كيجي طول لونسومبل البنات. داير الثمن ديالو 11000 درهم، 11000 درهم، 1,020,000 ريال. لونسومبل كامل فيه لو كوليي لا غورميت لا باغ اي لي بوكل. 11000 درهم، 1,020,000 ريال في هاد لا كولور هادي. عاد باش عندي لونسومبل الاخر اللي عندنا ديال غوتشي حتى هو غزال. هانتوما انصامبل رائع ديال غوتشي فيه لا غورميت لي بوكل لا شين بوندونتيف اي لا باغ. حتى هو سي لونسومبل خفيف ديال طول لي جور. نوريكم لا باغ ديالتو كيفاش كتجي ملبوسه هي ولا غورميت. هانتوما
لا باك ديالتو كتجي على هذا الشكل لا غورميت. فوالا لاشين ديالتهم كتكون ديما رقيقه مي صحيحه. اي لا باك راها غليوضه هانتوما البنات، تيجي رائع هاد لونسومبل في البيسه ديالو، فيه لاشين بوندونتيف وحتى لي بوكل. فوالا تقدروا تسكرينيو البنات نيمبورط كيل موديل عجبكم يدوزوا عندنا سور بريفي الا بغيتو نعطيكم لي ديتاي عليه. دونك اي حاجه عجبتكم غير سكرينيوها وصيفطوها لي في لي ميساج في الواتساب. سلام، براسلي كلو شحال داير وشحال فيه من غرام؟ اختي شيماء، دونك بالنسبه لو براسلي كلو عندنا كيبداو من 3200 درهم للفوق على حسب لو غراماج ديالهم، عندنا من الخفيف حتى للثقال. ديجا انا لابسه واحد هنايا، دونك هذا اللي لابسه هنا فيه حجيرات في الراس، دير الثمن ديالو 3700 درهم. دونك هذا راه دير 3700. فوالا دير 3700 3700 درهم هو لو بري ديالو. الا بغيتي اللي سامبل عليه ولا اللي ما فيهمش الحجيرات حتى هما راهم موجودين. فوالا دونك هو هذا 3700 درهم 3700 هذا الكلو. عندي الكارتي كاملو فيه دي فيس حجيره فيس حجيره، داير الثمن ديالو 5500 5500 درهم. كاين هذا ديال ازويلاي ولا ديال مشربي داير الثمن ديالو حتى هو 5500 درهم. دونك هاد لا سيليكسيون كتجي زوينه، لو كلو مع الكارتي مع المشربي. فوالا الا بغيتو تسكرينيو كيف قلت لكم اي موديل دوزو عندي سور بريفي، وديك الساعات نشوف معكم لي ديمونسيون ولا طاي ديالكم على هاد لو ستيل هذا. اختي الكولي اللي دايره في عنقك شحال انصوم ديالو؟ لالا لولي الهام، دونك لو كولي داير الثمن ديالو 13500 13500 ياك مريم هذا 13500. دونك هذا البنات 13500. انا هنا لبستو قصير، ابخي هو راه كيوصل حتى لهنايا، تقدروا نتوما تسدوا فيما بغيتو سوا غادكو سوا كيجي فريمون طويل. وداير الثمن ديالو 13500. عندي لا باغ ديالتو داير الثمن ديالها 2500. نورمالمون كتلبس هنا 2500 درهم هانتوما. عندي لا غورميت ديالتو حتى هي هانتوما، لا غورميت ديالتو دايره 7200 درهم هانتوما. لا غورميت ديالو دايره 7200 درهم 7200 درهم هادي. لا باغ 2500 درهم هانتوما. اي لو كوليي 13500 13500 درهم. شوفوا كيفاش كيجيو غزالين. لا غورميت لا باغ لا شين رائعين في البيسه، سي تري طوندونس هاد لي موديل هادو، سواء لو كولي سواء كتلبسوه قصير سواء كتلبسوه طويل. فوالا دونك راه فيهم حتى دوطخ موديل من غير هاد لو ستيل هذا. يسوفي انكم دوزو عندي سور بريفي كوم سا نصور لكم كاع لي موديل اللي فيهم. عندي البنات كذلك هاد لونسومبل الرائع اللي فيه لو براسلي لا باغ لي بوكل و لا شين بوندونتيف. دونك هذا فيه واحد الميكس دو كولور، فيه لور بلون لور برونز اي لور جون. دونك فيه لو جون لو برونز اي لارجونتي هانتوما. ولا البراسلي ديالو دو بيتي تاي، انا غنوريه لكم ملبوس، ما فيه لا حجيرات لا والو، يعني فريمون تيجي سامبل ما فيش الحجيرات وكيجي صحيح وديال طول لي جور فريمون صحيح ممتاز فريمون كوم انصامبل. هانتوما لو براسلي كيفاش داير، شوفوا لو براسلي تيجي غزال في البيسه. لا باك ديالتو انا كبيره عليا مي هانتوما كيفاش كيجيو، شوفوا لي كيفاش تيجيو انصامبل لو براسلي مع لا باك ديالو رائعين البنات، ما فيهمش حجيرات سامبل وفيهم 3 كولور. دونك راهم مع لي بوكل ديالهم ومع لا شين بوندونتيف. دونك هنا البنات عندي طول لونسومبل داير الثمن ديالو 13000 درهم 13000 درهم. فوالا 13000 درهم البنات 13000 درهم، 1,60,000 ريال. تري مانيفيك بون شانس. ميرسي لاله حفصه لهلي اختك. براسلي اللي مع لي غورمات بشحال؟ لاله خوله وي مرحبا. دونك بور لو براسلي مريم هذا شحال 6300. دونك هاد لو براسلي البنات داير الثمن ديالو 6300 درهم. هانتوما كيفاش كيجي، سي ان سول براسلي مي كيعطيكم بحال الا راه دو. هانتوما 6300 درهم 6300 درهم. من اللور كيجي سامبل، اي من القدام تيجي بحال هكذا رائع في البيسه ديالو. خلاص هكا مع دي غومات كيجيو زوينين بحال هكا ان ميلونج كيجيني صراحه كيجي زويون. فوالا
دونك عندي هاد لا غورميت هادي اللي داير الثمن ديالها 7200. عندي هادي دايره 2700 كلها صفراء. عندي هادي فيها لي بول صفر بيض برونز داير الثمن ديالها 2100 2100. دونك فوالا نكملوا ان شاء الله. بالنسبه لهذا كيف قلت لكم داير 13000 درهم البنات. هذا 1,60,000 ريال ابوبري 1300 اورو. فوالا تقدروا تسكرينيو ودوزوا عندنا سور بريفي على لونسومبل لي ديتاي ديالو. عندي كذلك البنات لي 3 براسلي بحال هاد لو ستيل اللي لابسه لكم انا هنايا. دونك هاد لو ستيل لابسه لكم انا هنا فيه لو كلو كارتيer اي مشربي. دونك هادو البنات لو كلو داير 3700 3700 درهم. لو فيس داير 5500 5500 درهم. المشربي كذلك داير 5500 درهم. هانتوما كيفاش تيجيو. عندي كذلك هاد لا سيليكسيون دو براسلي. دونك لو بروميير موديل كيجي ديال ميسيكا فيه حجيرات هكذا تيلعبوا داير 7700 درهم 7700 درهم. عندي لو دوزيام موديل تيجي سامبل وفيه سنينات هنايا في الراس. هذا داير الثمن ديالو مريم هذا شحال لو دوزيام؟ هذا البنات هو 6300 6300 درهم تيجي سامبل. عندي هذا اللي فيه هاد لو كاري خواتم الزواج ديالهم قبيله كنكتب كتنقزيه لالا غي بوين اي اس ار. مرحبا سمحي لي غير ما قريتش لو ميساج ديالك. اما بالعكس لا قريت لو ميساج راه بيان سور غادي نجاوب. دونك خويتما ديال الديامون عندنا كلكو موديل. بقاي معايا انا غنوريهم لك. عندنا دي سوليتير اون ديامون. ياسين تجيب لي كلكو سوليتير عافاك ديامون. دونك بقاي معايا انا غادي نحاول نوريهم لك. دونك فوالا عندي هذا اللي فيه لو كاري هنايا داير الثمن ديالو 5800 درهم 5800 درهم. اي عندي هذا الديرني موديل اللي الراس ديالو فيه ديفيس داير الثمن ديالو 5500 درهم 5500 درهم. جو سوي تري كونطون دو ما كوموند. بالصحه والراحه اختي خديجه. الله يا ودي تستاهلي كل خير. بالصحه والراحه. ميرسي بور طون كومونتير الله يخطيك. دونك فوالا لا سيليكسيون دو براسلي ها هي كيفاش دايره. ابري نتوما لو شوا ديال لي براسلي اللي كتبغيو كتقدروا تختاروهم كيف ما نتوما بغيتو. كتكومبوزيو لي 3 براسلي كيف ما بغيتو زعما سوا فيس كلو كارتيer بلوتو فيس كلو مشربي ولا معاهم ميسيكا ولا معاهم زعما نيمبورط كيل موديل نتوما بغيتو. تقدروا تكومبوزيو لا سيليكسيون ديالكم كيف بغيتو. مرحبا. الوغ البنات نكملوا ان شاء الله مع لي باك اللي عندنا. عندي لكم هاد لا باك حتى هي الغزاله ديال ميسيكا. فوالا دونك هاد لا باك كتجي ديال ميسيكا فيها داك الحجيرات كيلعبوها نتوما. اي كلها كتجي بيان سيرتي بالحجيرات عريضه من اللور كتجي سامبل. اي بور لو بري هادي دايره 2800 درهم 56000 ريال ابوبري 280 اورو. عندي لكم واحد لا باك دو مارياج درناها اون بروموسيون. ها هي لا باك دو مارياج دو لا برومو دايره 1300 درهم سولمون ديال 3 دي فيها سوليتير اليانس 1300 درهم 1300 درهم ابوبري 130 اورو. لالا مارينيس ممكن تقولي لينا كلو اللي في ايديك شحال غراماج فيه سيتو بلي مابيل؟ وي مرحبا افيك بليزير. انا نشوف لي قيدوا لي لو غراماج. الوغ فيه 6.3 فيه 6.3 غرام. بالنسبه لو غراماج البنات راه كاينين الرقاق كاين الخفاف كاين المويان وكاين الثقال يعني على حسابكم نتوما لو بودجي اللي بغيتو. عندي كذلك هاد لو ستيل دو باك. دونك هذا كيجي اون برونز اي اون جون. هذا فيه لو برونز مع الصفر سامبل ما فيش الحجيرات. اي داير الثمن ديالو 2800 درهم 56000 ريال ابوبري 280 اورو. كاين كذلك هاد لا باك ديال غلوي. ها نتوما لا باك ديال غلوي داير الثمن ديالها 2400 درهم 2400 درهم 48000 ريال. فوالا 2400 درهم كتجي على هاد الشكل. وعندي لو ديرني موديل هو هذا داير الثمن ديالو 3000 درهم 3000 درهم اللي هي 60000 ريال. كيجي اون باك باينه في اليد. ها نتوما تتجي غزاله في اليد على هذا الشكل من اللور سامبل اي من القدام بحال هكذا فيها دي بتي كاري. دونك هاد البنات تقدروا تماريوها مع هاد لو براسلي. تقدروا ميم ديروها مع هاد لو براسلي. هذا جاني بريسك نفس لو ستيل. شفتوا في هذاك لو بيتي كوب هنايا نفس لو ستيل ديال لا باك. شفتوا
دونك لا باك دايره 3000 درهم البنات 3000 درهم تقريبا 300 اورو فوالا. اي عندي لكم هاد لو موديل ديال لي بول. ياسين شفتي لي بري ديال هذا؟ دونك هذا البنات ديال لي بول داير الثمن ديالو 2600 درهم 2600 درهم 52000 ريال فوالا. خلاص لي بول هما اللي خرجوا بزاف البنات طوندونس. عندي لكم كذلك هاد لي موديل دو غورميت سامبل. هادو البنات رقاقين لي موتيف اللي فيهم هنايا صحيح مي فريمون تيجيو رقاقين فوالا. شحال كتعجبني انت بعدا عاد الذهب ديالكم اللهم بارك. الله يبارك فيك لاله حفصه لاله يخطيك شكرا بزاف على هاد الميساج ديالكم لاله يخطيكم فريمون. هادشي تيخلينا الا نزيدو لقدام لاله يخطيكم. الوغ هاد لي غورميت البنات داير الثمن ديالهم 650 درهم 650 درهم ابوبخي 65 اورو 13000 ريال. Et le quartier s'il vous plaît لاله ناديه. دونك pour le quartier داير الثمن ديالو 5500 هذا 5500 درهم اللي فيه ديفيس. et le clou راه داير 3700. عندنا كذلك لي باغ ديال ديامون. دونك بوغ البنيته اللي سولتني على لي سوليتير ديامون عندي هاد لو ستيل هذا تيجي خفيف. دونك هادو سي دي سوليتير اون ديامون. هذا رقيق وفيه حجرات صغيورين ديال الديامون داير الثمن ديالو 4800 درهم بالسيرتيفيكا ديالو بيان سور 4800 درهم. عندي كذلك هاد لو موديل. دونك هذا البنات هو كيجي ستيل كاري. دونك الحجيرات اللي فيه اون ديامون تيكونوا الوسط. لو كاري كله فيه حجيرات اون ديامون هانتوما لي فيه اور بلون وداير الثمن ديالو 6000 درهم 6000 درهم 120000 ريال. وبيان سور كيف قلت لكم بالسيرتيفيكا ديالو. دونك كتكون فيه سيرتيفيكا ديال لي ديامون. عندي كذلك هاد لو موديل نوريه لكم تا هو ملبوس فوالا لي في تا هو جاي تري فان وفيه واحد لو كاري فيه حجيرات تا هو اون ديامون. الوغ لو بري ديال هذا 5200 درهم 104000 ريال ابوبخي 520 اورو فوالا. سامبل فيه حجيرات اون ديامون غير في داك لو كاري سينون لو ريست كامل تيجي سامبل. اي عندي ان سوليتير فيه غير حجيره وحده بوغ البنات اللي تعجبهم غير حجيره وحده فريمون تيجي تري تري كلاس. هانتوما سامبل فيه اون سول بيير اون ديامون من الفوق يدير لو بري ديال هذا 10600 درهم البنات 12000 ريال 10600 درهم. هذا 10600 درهم فيه سيرتيفيكا ديال لي ديامون ديالكم وفيه اون سول بيير لي اون ديامون 10600 درهم. Vous êtes top. Merci beaucoup لاله رحوبه اللي يخطيك. 20 كليف s'il te plaît. Alors pour le 20 كليف ما موجداش لكم قبالتي سينون راه فيه حتى هو 3 طاي. فيه هذاك لو براسلي فان ديال 20 كليف داير 4500 فيه اللي غلظ منه داير 7000 اي فيه الغليظ كاع داير 9000. دونك يبقى على حسابكم نتوما شنو تبغيو واش الرقيق لو موين ولا الغليظ. عندكم لو كلو لو فيس اي 20 كليف فيهم رقاق الموين والغلاظ. Et voilà, donc d'abord salut لكم le live avec هاد la chaîne هاد la petite chaîne Louis Vuitton. donc voilà كتجي رقيقه خفيفه فيها دي موتيف 5 موتيف صغيورين. لي موتيف البنات elles sont très fins تيبومبيو شفتوا رقيقين دونك تيبومبيو. هادي كتبغي شويه تحافظوا عليها زعما سي تروك خفيف ديال tous les jours. لا شين ديالتو رقيقه فيها 39 سنتيمتر قصيره وكاينه طويله زايده عليها ب 50 درهم. الوغ فوالا البنات لا شين الغزاله دايره 13500 درهم. عندي لكم هاد لو كوليي كيجي فيه بوندونتيف كاري غزال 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 في البيسه. عندي لكم كذلك هاد لا سيليكسيون دارتيكل براسلي 6300 لا غورميت 2100 هادي اللي فيها لو كاري 7200 اي هادي اللي فيها كو دي بول ديال رافينيتي دايره 2700 درهم. Donc voilà, j'espère que les articles البنات يكونوا عجبوكم et j'espère que le live يكون خفيف ظريف عليكم. تندير لكم غير هكا بتي لايف يكون خفيف. ديجا درنا لكم ان لايف الصباح دونك جيسبر انه يعجبكم. نيزيتي با انكم تبقاو دائما معنا اجور في لي بوبليكاسيون في لي فيديو اللي تنحطو في لي ريلز سور انستغرام في لي اي جي تي في. بارطاجيو او ماكسيموم مع لي زامي ديالكم وما تنساوش راه غادي تكون لا طومبولا بروشينمون دونك سويي ا لور ان شاء الله راه غادي تكون اون طومبولا prochainement مازال ما ديكلارينا شنو غادي يكون فيها. mais n'hésitez pas de partager de commander
de chez nous inchallah وراه اي كوموند ديالكم راه كدوزو ديريكتومون لا طومبولا اللي اختكم علينا شكرا لكم بزاف تبارك الله عليكم نتلاقاو ان شاء الله في لايف جداد